أسد المرابطين، أمير المسلمين، منقذ الأندلس من الصليبيين، الناصر لدين الله، يوسف بن تاشفين. هذه الحلقة برعاية بيتزا هات جدة، واللي بيقدم لنا جائزة على سؤال الحلقة السابقة يوسف بن تاشفين الجزء الثاني. لا تنسوا تستنوا لآخر الحلقة عشان نشوف مين هو الفائز. بالإضافة أنه هذه الحلقة برعاية إلكترون تك، موقع متخصص في الإلكترونيات، عندهم 3 فروع في جدة، في الرياض، في الشرقية. بالإضافة أنه متجر إلكتروني يشحن لأي مكان، متخصص أكثر شيء في الشبكات وحلولها. بالإضافة إلى شيء قريب من قلوبنا وهو الجيمنج، تقدر تشتري منهم قطع لحالها أو تجميع. حتلاقوا رابط الموقع تحت في الديسكريبشن، واستخدموا كود الخصم اللي موجود هنا باسم زمكان. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن عبور يوسف بن تاشفين للأندلس وانتصاره الكبير في الزلاقة ونتائجها الكبيرة اللي خففت على أهالي الأندلس بطش ألفونسو. خلص يوسف بن تاشفين من الأندلس، رجع للمغرب، خلصت الأمور على كده. لكن الاستتباب الأمني هذا ما استمر لفترة طويلة، لأنه ملوك الطوائف وللأسف ما استثمروا في هذا الانتصار وخلاهم يغيروا سياساتهم، فرجع الكل ينشغل بنفسه زي زمان، زي لما نتجمع في العيد مع العيلة ونقول لبعض لازم يا جماعة نتجمع تاني عشان كده عيب، بس في الأخير ما بنتجمع إلا غير في العيد اللي بعده. المهم، استمرت بعض الامارات تخش في صراعات بينهم. على العكس، الفونسو ما حب انه يتحرك اول ما يمشي يوسف بن تاشفين، قال لا، انا اعيد ترتيب صفوفي وارتب نفسي. فاخذ نفس عميق وبدا يلم القوات ويطلب من اوروبا الدعم العسكري، وجاته تعزيزات عسكريه من اماره بيزا وجنوة في ايطاليا عن طريق السفن، وبدا يشن هجمات على عده اماكن زي سرقسطة، بلنسيا، مرسية وشاطبة، وكان مركز على المدن اللي تتبع لاماره المعتمد حبيبه اللي بينه وبين بعض تاربايت. وقدرت مجموعه من قوات الفونسو انهم يستولوا على حصن لوييط، وهذا الحصن كان موقعه استراتيجي، كون انه في موقع متقدم وفي قلب الامارات الاندلسية على جبل شاهق، فحصنوها تحصين قوي وعبوها مؤن. وصل عدد القوات اللي فيها إلى 13,000 مقاتل، فكانت عاملة إزعاج كبير للإمارات الأندلسية. فصارت القوات تخرج من الحصن تقوم بأعمال تخريبية في أرياف الأندلس كنوع من أنواع الأعمال الانتقامية للهزيمة اللي حصلت معاهم في الزلاقة. الفونسو كان جدا منبهر من هذا الاختراق اللي قامت فيه هذه الحصون، فصار متواصل معاهم طول الوقت، ينسق معاهم. ثقلت الغارات على إمارة إشبيلية، فقرر حاكمها المعتمد انه دي المرة يسافر بنفسه ويقطع البحر عشان يقابل يوسف بن تاشفين. اول ما قابل يوسف بن تاشفين قال له انت ما وراك شغل هناك؟ ما كنت راسلتني بس. فقاعد يشكي له الحال وانه القوات القشتالية الموجودة في حصن لوييط وكيف انه مسبب لهم مشاكل وصداع. فقال له ابشر، حالا حبدأ اجهز الجيش وحكون انا على رأس هذا الجيش بدون اي مصلحة، بدون اي شروط او اي حاجة. انطلق وعبر الأندلس، وهذا العبور اللي يعد العبور الثاني ليوسف بن تاشفين. واتجه إلى حصن لوييط وانضم معاه أمير ملقا وغرناطة والمرية، وكان من ضمن انضم عبد الرحمن بن رشيق. هذا بينه وبين المعتمد تاربايت. ليه؟ لأنه هذا انتزع من المعتمد مرسية، فأخذ منه إمارة مرسية. المهم، وصلوا للقلعة ونصبوا الخيم والمناجيق وبدأت عملية الحصار. وكانت الخطة انه كل يوم امير من دول الامراء بجيشه هو اللي يعمل عملية المناوشات. واستمر الضرب بالمنجنيق وقطعوا عنهم اي محاولات اتصال مع الفونسو، لكن ما شافوا اي بوادر انهيار. القلعة هذه كانت جدا محصنة، كان اللي في داخل الحصن عاملين اصلا احتياطاتهم. جلسوا امراء الطوائف مع يوسف بن تاشفين محاصرين المكان لمدة 4 شهور. هنا بدأوا امراء الأندلس يطفشوا، يعني الجماعة بيروحوا اسبوعين الساحل عشان ينبسطوا تعبوا، فما بالك كنت موديهم حرب، فنفسهم يرجعوا للحياة المترفة واللذيذة. ومع الضجر اللي كانوا عايشين فيه بدأت تنفجر الأحقاد اللي بينهم، فحصلت مشاكل بين المعتمد وبين عبد الرحمن بن رشيق اللي قلنا ماخذ منه قبل كده مرسية. فراح المعتمد ليوسف بن تاشفين
يشتكي على ابن رشيق واتهموا انه اصلا هو بيتواصل مع الفونسو بالسر. على فكره كل الامراء بما فيهم المعتمد عارفين المعلومه دي، انه هو اصلا قاعد يعني يتواصل مع الفونسو بالسر، فما في شيء جديد. بس الجديد انه راح يوصل الهرجه ليوسف بن تاشفين. تحس انه كان هو يعني مو راجل متزوج 4، هو كان متزوج 23 واحد. فلما عرف اللبط اللي حاصل بين الاثنين امر يوسف بن تاشفين انه يجمع الاثنين ويتم محاكمتهم على يد من مجموعه من القضاة، واصدروا الحكم على ابن رشيق بازاحته عن الحكم، وتم القبض عليه وسجنه عند المعتمد ويمنع قتله. لما عرفوا عيال بن رشيق ايش اللي صار مع ابوهم غضبوا وتمردوا وحصنوا قلعتهم وقالوا احنا بس مع نفسنا، وهي كذا كانت الهرجه. وحصلت كمان مناوشات بين اخوان اثنين، واحد كان امير ملقا والاخر امير غرناطه، وانتهى الحوار انهم راحوا يشتكوا عند يوسف بن تاشفين. عموما الطلعة دي عرفت الكل على الكل وأخرجت الأحقاد اللي كانت بين الأمراء في الأندلس، وصاروا زي الأطفال، وابن تاشفين قاعد يهدي وبيدادي فيهم. مع قرب فصل الشتاء والبرد ومع الأجواء هذه اللي حاصلة في المعسكر، مع زيادة نقص المؤونة اللي اتعرضوا لها بعد ما انقطعت مرسية تموين عنهم، فضل يوسف بن تاشفين الانسحاب ويرجع للمغرب، وترك شوية قوات قريبة من المكان. أول ما تأكد الفونسو إنه يوسف بن تاشفين خلاص خرج من القلعة، دخلها الفونسو وخرج القوات اللي فيها وأحرقها وقام يعني بالدمار فيها وهرب. دحين في العبور الثاني اتأكد يوسف بن تاشفين انه الامراء ذول ما هم كفو ويعتمد عليهم وانهم غير مخلصين، ولكن العزاء الوحيد او الشيء اللي هو مصبره التأييد الشعبي الكبير اللي لقيه من الناس. ونقدر نقول انه المستفيد الحقيقي لهذا العبور هو المعتمد، اللي قدر انه يسترد حصن لوييط وينتقم من احد خصومه اللي هو ابن رشيق. في تلك الفترة بعد رجوع ابن تاشفين للمغرب بدأت حملة شعبية كبيرة في الأندلس يقودها نخبة من علماء المسلمين، فبدأوا يخططوا ويشتغلوا بكل همة يدوروا حل كيف يتجنبوا خطر الفونسو. فكانت كل الحلول تتقفل في وجههم، واقتنعوا انه امراءهم ما منهم رجع. فسارت الوفود رايحة جاية عند امير المسلمين، ودخلوا معاه في نقاشات طويلة عن احوالهم واحوال امراءهم، وكيف انهم اصلا يعني قابلين عليهم انهم يكونوا خاضعين لألفونسو. فضروري يا يوسف بن تاشفين انك تلاقي حل. فقرر هذه المرة انه يتجه بنفسه، بمعنى انه ما كان شايف مهمة 23 طائفة ملوك مملكة. يوسف بن تاشفين ما عبر ولا اي احد فيهم، كان زمان لما يروح لهناك لازم يروح عند احد فيهم ويكون بالتنسيق. دي المرة يعني ما كان شايف رجال قدامه غير انه بيروح عشان الفونسو بس. هذا يا جماعة حال ملوك الطوائف، أسوأ حاجة عدت على التاريخ حقنا، وأتمنى يوم من الأيام إنه دي الصفحة تنشق من التاريخ أو تكون موجودة لأجل حاجتين، للعبرة أو للشماتة. ما ينفع معهم غير كذا. وكعادة وشهامة يوسف بن تاشفين اللي من أيام المغرب مو فقط في الأندلس، إنه إيش أي أهل مدينة يطلبوه يروح بنفسه وينقذهم. لكن هذه المرة قرر انه يتوجه الى طليطلة عاصمة الفونسو، وانطلق هناك سنة 483 للهجرة 1090 ميلادي، ودخل الأندلس. وهذا العبور الثالث. نعطي فرصة لأمراء الأندلس. قول مثلا واحد منهم لما خرج للحرب اللي قبل كده خبر الرجولة حقته في خزنة، يقوم يطلعها المرة دي ممكن يتمر. فأداهم يعني الآدمي ماشي معاهم بما يرضي الله. يا جماعة أنا فاتح لكم مجال أنكم تثبتوا أنكم رجال، تفضلوا. فاتجه ناحية طليطلة وبدأ يغزو الأراضي القشتالية ويعمل لهم صداع. فقرر الفونسو أنه ما ينتظر جيته ويخرج لهم بجيش بعيد يعني عن مدينته عشان يتقابلوا بالقرب من طليطلة في منطقة اسمها الكنشرة، وانتصرت فيها قوات المرابطين. فرجعت القوات القشتالية للعاصمة وتحصنوا بها. قام يوسف بن تاشفين حاصرها، لكن كان شايف انه مستحيل انه يستطيع اقتحام اسوارها. هذه المدينة اللي كانت مدينة مسلمة، المدينة المنيعة، اللي هو بنفسه استغرب كيف مدينة زي ذي وقعت تحت يد الفونسو بالسهولة. زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت انه كيف دي المدينة راحت. الفونسو قدر يضحك على واحد اسمه القادر وياخذها منه، وكمكافأة له خلاه القادر يعني بمساعدته يروح يحكم فالنسيا، وراح نجي في ذكرى. المهم امراء الطوائف اضطروا انهم يتراجعوا، ما حد فيهم عبر يوسف بن تاشفين او فكر انه ينضم له. كل واحد صار يقول نفسي نفسي، وهم اصلا حقيقي زي النسوان. ولما نقول كده والله العظيم مع احترامنا وتقديرنا الى النسوان اللي هم ارجل منهم لسبب مرة كبير، هم ما حبوا ينضموا ليوسف بن تاشفين. صارت غيرتهم اللي هو سمعته صارت احسن من سمعتنا، صيته مولع عن صيتنا. فطبعا مع صيت يوسف بن تاشفين وترهم، بدل ما يتعاونوا معاه او يقعدوا حتى متفرجين، يا عمي انت لا تسوي شيء، قاموا لا
بالدس يتواصلوا مع الفونسو، حتى ان بعضهم صاروا يتكلموا عليه ويقولوا مين هذا يوسف بن تاشفين؟ بأي حق احنا ننضم تحت لواءه وهو اصلا ما هو مننا، وهو ما هو خليفة المسلمين وما يحق له انه يتكلم باسامينا. طبعا يوسف بن تاشفين ما كان غافل عن التصرفات هذه، خاصة تصرفات امير غرناطة، فاستمر يعاملهم بالظاهر منهم. فاجتمع علماء المسلمين في الاندلس مع يوسف بن تاشفين وقالوا له هؤلاء الرؤساء ما تجوز طاعتهم، وانه واجب عليك قتالهم وتخليهم يخضعوا لك وتضم اماراتهم تحت لواءك. قال لهم ما يجوز الكلام هذا لانه في عهد بيني وبينهم على بقائهم. قالوا له اذا كان على المعاهدة فهم بمراسلتهم وتعاونهم مع الفونسو نقضوا العهود اللي بينك وبينهم. بدأت تجي الفتاوي من كل مكان بضرورة تدخل المرابطين في شؤون الأندلس، ومن ضمن من أفتى بالجواز الإمام الغزالي يعني نقفل فمنا، والإمام الطرطوش في مصر يعني نقفل فمنا مرتين. فحب يضمن غير التأييد الشعبي والتأييد الديني إنه يكسب تأييد سياسي، فرسل وفد للخليفة العباسي المستظهر بالله ويطلب منه الموافقة والتأييد وإذن الخليفة، لأنه في الحقيقة هو الوحيد ترى في الناس اللي حوالينه اللي كان معطيه اعتبار وما هو خاضع تحت سلطانه كمان. وبدأت عملية ضم المماليك تحت حكم يوسف بن تاشفين. أول إمارة بدأ فيها كانت إمارة غرناطة، وأميرها عبد الله بن بلقين، وكان من أحد قبائل الصنهاجة، وكان هذا يتراسل مع الفونسو عن طريق القائد القشتالي اللي كان بينهم واسمه البرهانس. البرهانس هذا كان يحتال على بلقين، يقعد كل شويه يطالبه في جزيه وفي اموال، والثاني كان يعطيه. اول ما يعطيه فلوس يقوم يقول له طب انت اعطيتني مش كذا انت رضيتني، طب ايش رايك كمان نراضي البص الكبير الفونسو، وترى ما اقدر افيدك الا غير لازم يعني هو يقول له اوكي. ويقعد ينسق مع الفونسو يقول له ترى انا دوبي كنت عنده وشفت انه عنده فلوس اعطاني منها شويه خذ انت الباقي. كذا كانوا مقسمينها. فكان الفونسو يرسل رساله الى بلقين يقول له يا سيدي عليك مستحقات 3 سنين من ايام الزلاقه ما دفعتها، وبحسبه بسيطه كده بالآلة الحاسبة يا سيدي حيطلع لك في التمن 30,000 دينار، ما أبغى أي شيء ينقص من دي الفلوس. تعرف يا بلقين دي فلوس أيتام. طبعا ابن بلقين ما كان يقول لا لأنها فلوس أيتام، لا لأنه وافق، وكان عارف انه الحركة هذه راح تزعل المرابطين. حتى كان يقول لمندوب الفونسو يا مصيبتي ايش حنسوي للمرابطين عرفوا. فكان يقول له المندوب ما عليك راح نوقع اتفاقية ونتكفل فيها بحمايتك من المرابطين لو الامور شدت. وصل الموضوع حتى الالفونسو انه يقترح عليه يقول له اسمع احنا حنعمل معاهده وحنضيف بس بند صغير يقول ايه انه حنستعين الحصون حقتك بقتالا لاماره اشبيليا. هنا بلقين قال له لا هنا ما تقدر توصل لدي الدرجه. لكن عموما المعاهده هذه ما لقت رضا عند كبار القوم، وامير غرناطه كان عارف انه ما راح تلقى قبول من اي احد، فبدا من باب الاحتياط يامن الحصون ويخزن المؤن لمده سنه قدام. بدات تطلع حركات العصيان في المدينه وتكبر، ويصير قائد العصيان هذا شوف المنصب قاضي قضاة غرناطة أبي جعفر القليعي. فقام ابن بلقين بسجنه. عرف ابن تاشفين باللي صار فقام يراسله يقول له أقبل إلينا ولا تتأخر ساعة واحد. ابن بلقين يطنش ماشي، ويرسل يوسف بن تاشفين قوات إلى طليطلة بس عشان يشغلهم عن أي محاولة للفزعة. لما أمير غرناطة تأكد بانقطاع الاتصالات في الخارج زاد الاحتقان عليه في الداخل اللي أصلا كان موصل يعني لأعلى مرحلة، لدرجة إنه الرجال يا عيني عزل نفسه عزلة تامة بعيدا عن أتباعه وخدمه. وقرر الحمد لله في الأخير أنه يستسلم بعد 2 شهر من الحصار، ويدخلها يوسف بن تاشفين يعتقل ابن بلقين اللي كان خايف مرة من العقوبة اللي راح تجي بسبب الخيانة، وصار يهلوس مع نفسه هو راح يقيدني بالحديد وراح يسجني ولا راح انقص ولا ايش بالضبط. لكن يوسف بن تاشفين ما عمل معاه غير والله الواجب زي عيال الناس، نفال المغرب في مدينة أغماد تحت الإقامة الجبرية، وبكذا تكون غرناطة أول إمارة أندلسية تخضع للمرابطين. بعدها توجه لأخوه أمير ملقا تميم بن بلقين وضمها تحت لواءه، ونفاه كمان هو الآخر للمغرب. بعدها رجع للمغرب وعمل جولة تفقدية يراعي فيها أحوال المغرب، وانتقل بعدها لسبتة وخلاها القاعدة العسكرية، وبدأ يحط فيها الخطط والقادة وتقسيم المهام، وجعل القيادة العامة للقائد الكبير الأمير السير بن أبي بكر، وخلى مهمته أنه يضم كل الإمارات أو خصوصا أكبر الإمارات خصوصا
إشبيلية اللي أميرها المعتمد. أما باقي الألوية اللي تحت إمارة الأمير سير بن أبي بكر وزعها على باقي الإمارات. بعد ما رتب يوسف بن تاشفين الأمور أرسل القوات بقيادة زكريا بن واسينو ناحية إمارة المرية، وكان حاكمها المعتصم بن يحيى بن صمادح. هذا الأمير كان شاعر ومقضيها عربدة وخمور طول الوقت ومنفض عن أي شيء حوله، وكان متضامن مع أمير غرناطة ضد المرابطين. لما خضعت غرناطة انغم لأنه عارف أن الدور حيجي عليه. لما دخل بن تاشفين غرناطة راسل المعتصم وطلب يحضر، لكن المعتصم طنش وما لبى الدعوة، ولأنه مرض استخلف ولده الملقب بعز الدولة بالحكم عز الدولة مهم، وقال له تحصن زي الناس، ولو طاحت إشبيلية شيل قشك ابويا، خذ أهلك واشرد عن طريق البحر. وصلت القوات المرابطية ناحية المرية وفتحوا الحصون اللي حوالينها وصاروا قريبين جدا من القلعة اللي متحصنين فيها، حتى أنه المعتصم وهو على فراش الموت لما سمع أصواتهم قال نغص علينا كل شيء حتى الموت. وكانت زوجته جنبه تبكي وتنوح معه، وهو أصلا كان قاعد يبكي وينوح وهو بيحتضر، فصار يقول ترفقي بدمعك لا تفنيه فبين يديك بكاء طويل. انت لسه شفتي حاجة؟ حصلت وقتها أمور في إشبيلية شغلت المرابطين عن ضم المرية، مو وقتها بس حنجي في ذكرها. وكان يحكمها في ذاك الوقت ولد المعتصم مدة 6 شهور إلا ويجي خبر خلع المعتمد من إمارة إشبيلية، فقام يتبع نصيحة أبوه ويشحن السفن باللي يقدر عليه ويستعد للهرب، لكن كان عارف إنه الناس لو عرفت إنه بيهرب راح يقبضوا عليه ويسلموه للمرابطين، فاحتال عليهم وقال لهم أنا رايح بس لأمير المسلمين أهدي الهدايا وأطلب منه العفو ونفتح صفحة جديدة. صدقوا الناس وقالوا له والله خير ما فعلت، لا يصير لك زي ما صار لغيرك، اللي كان غيرك أشطر ومشي. لكن صاحبنا ركب السفينة وشرد لدولة بني حماد وصار تحت رعاية المنصور بن الناصر في منطقة بجاية. دخل بعدها المرابطين المرية وصارت تتبعهم. أما إمارة إشبيلية واللي كان يحكمها المعتمد فهذه تحتاج لها وقفة شوية ونتعرف على شخصيته وليش تغيرت علاقته الكويسة مع يوسف بن تاشفين، لأنه هو اللي كان عنده دور كبير في قدوم يوسف بن تاشفين للأندلس، غير طبعا شجاعته ومعركته في الزلاقة. المعتمد بن عباد ما كان حاكم عادي وقتها في الأندلس، كانت إمارته أكبر إمارة وقتها، وكان له شعبية كبيرة بين أعوانه وحاشيته، لأنه ما كان يقصر معاهم بالعطايا والهدايا، وإنه رجل شجاع وشاعر أصيل، إلا أنه ما كان عنده لا التزام لا خلقي ولا سياسي. بالدليل أيام ما دخل مع الفونسو مدينة طليطلة كان المعتمد يتعاون معاه، اشتغلوا مع بعض وصار يتواصل معاه من وراء ظهر يوسف بن تاشفين. ولما راح يزور المعتمد يوسف بن تاشفين وشافه في غرناطة وشاف وقتها الجيوش المرابطية قلق هنا المعتمد، وهم راجعين يعني خرجوا من عند يوسف بن تاشفين في الطريق كان معاه أمير بطليموس، فقال له انجو بنفسك ترى الدور جاي علينا وعليك. وكانوا مستشارين يوسف بن تاشفين يقولوا له اقبض عليه، فكان يقول لهم لا ولكن مستنيه يغلط الغلطة عشان ابدا اتصرف معه. فرسل احد قادته اسمه جروى الحشمي وهو راجع في الطريق قال له امير المسلمين يحتاجك في موضوع، يعني لقط المعتمد قام قال له ترى ارجع ترى امير المؤمنين يبغاك في موضوع، فقام طنشه وكمل طريقه. اول ما وصل المعتمد لإشبيلية قال يا عمي ما في الا غير اني احصنها ويعبيها مؤن ويراسل الفونسو وقال له انه انا مستعد ادفع لك كمان زياده جزيه مقابل الحمايه، والفونسو ما راح يقول لا. فرسل يوسف بن تاشفين رساله شديده اللهجه يقول له انه ينزل الضرائب الكبيره اللي فارضها على الناس، لانه كان عارف اغلب عوائدها رايح لالفونسو، وغير انها ثقلت على الناس لدرجه انه بعضهم تركوا المدينه وهاجروا منها عشان بس انهم ما قادرين يدفعوا الضرائب اللي فيها. لكن المعتمد مع قله ادبه ووقاحته مع صبر يوسف بن تاشفين رفض للمره الثانيه، مع انه في ذيك اللحظه المفصليه لو غير رايه ما كان راح يصير اللي جاي نقوله. وقعت في يد يوسف بن تاشفين رسائل كانت بين المعتمد وبين الفونسو. رسل يوسف بن تاشفين للمعتمد يقول له ظفرت بكتبك إلى الروم وإرسالك عنه، فرد المعتمد عليه اضطرتني الضرورة إلى ذلك للمدافعة ولا يوما واحدا. وهنا بدأت ساعة الصفر لضم إشبيلية. أول شيء سواه يوسف بن تاشفين قام مراسل المدن اللي حوالين إشبيلية يطلب منهم الانضمام تحت لواء المرابطين. بالفعل الكل استجاب
اغلب المدن ودخلوها برغبة اهلها باستثناء بعض المدن زي قرطبة اللي كان يحكمها ابن المعتمد المأمون. فتحرك جيش بقيادة أبي عبد الله بن الحاج وحاصرها مدة، وكان يعني تعليمات المعتمد لابنه إنه مرة ما يخضعها لأنه بسقوط قرطبة راح يجي الدور على إشبيلية. وبالفعل صمد المأمون، لكن بعد فترة طويلة بدأت الناس تثور على المأمون وحدثت فوضى داخل قرطبة انتهت بمقتل المأمون ودخول الحاج للمدينة وإخضاعها. في نفس الوقت كانت قوات القائد الكبير سير بن أبي بكر تحاصر إشبيلية. عرف الفونسو فحب يفزع له، وكان متعشم بتدخله إنه يقضي على التواجد المرابطي، فرسل جيش كبير من كبار القادة حقون القشتالين واسمهم البرهانس معاه 20,000 مقاتل ناحية إشبيلية. عرف سير بن أبي بكر فما انتظر إلى ما تجي الجيوش، فقرر هو يرشح 10,000 مقاتل بقيادة إبراهيم اللمتوني، وتقابلوا مع بعض في حصن المدور، ووقعت معارك عنيفة انتصر فيها المرابطين رغم انه قتل بين الطرفين عدد كبير جدا. وبكذا يكون سير بن ابي بكر قطع اي محاولة انقاذ للمعتمد، واستمر الحصار وبدأت الناس تنصحه بالاستسلام، لكن استمر المعتمد يعاند. وبعد 4 شهور قدروا المرابطين انه يحصلوا ثغرة ويدخلوا إشبيلية من ناحية الوادي ويأسروا المعتمد أخيرا ويضموا إشبيلية. وبعدها استسلموا 2 من عيال المعتمد اللي كانوا متحصنين في إحدى القلاع الثانية، وقام ابن تاشفين بنفي المعتمد هو وعائلته إلى مدينة أغماد. أغماد دي لمت ناس مرة كتير في المغرب، وأسكنوا في بيت كبير له حديقة لأجل أنه ما يستوحش النفي، يعني تعامل معاه معاملة الأمراء، وسمح له باستقبال الضيوف، إلا أنه شدد الحراسة عليه بعد فترة، بعد ما حاول أحد من عياله واحد اسمه عبد الجبار أنه يقوم بثورة على المرابطين لكنه فشل. وقصة ولا يوم الطين فيها العبر. بعدها اتجهت الأنظار ناحية أمارة بطليوس وحاكمها المتوكل بن الأفطس، وهذا كان شخص مزدوج الشخصية. فلما يزوروا العلماء في قصره تلاقيه يظهر الزهد والتدين، ده إيه الحلاوة دي والنور وختم النسر على جبهته من كتر الصلاة، تحسه عبقري، يعني تحسه يعني رجل متدين. تروحوا له في الليل تلاقي عنده النسوان والشرب ودق الكاس وعلى عملية ازدواجية بنت كلب حتى في سياساته. فقاعد يشتغل يرضي ألفونسو وابن تاشفين في نفس الوقت مع انه ولده المنصور اللي كان فاهم الوضع تمام قاعد ينصح ويقول له ترى اللي انت قاعد تسويه ده خطأ، يعني في الأخير لا حنحصل لا ألفونسو ولا حنحصل بن تاشفين. اهو ألفونسو جايز يعطيك قلاعه تديره ونحمي أموالنا، أو تنضم ليوسف بن تاشفين، وأنا متأكد إنه ما راح ينسى هذا المعروف ويخليك حاكم للإمارة تحت دولته. لكن المتوكل يعني استمر يحاول يجمع بين الاثنين، وكان دائما الطريقة دي هذه سيئة، وبالذات إنه إذا كان عندك واحد زي ألفونسو اللي دائما مع كل اتفاق لازم يطلب أشياء تفضحك، فقال له لا تخاف راح أحميك بس على شرط تعطيني بعض القلاع حقت لشبونة وشنترة وشنترين. ومع الوقت انتقل تحالفهم من السر إلى العلن، الزواج العرفي خلينا رسمي، وكانت الأمور متجهة لدرجة انه المتوكل امير بطليوس حيسلم مدينته لألفونسو. هنا بدأت الناس تصحصح وبدأوا يراسلوا سير بن ابي بكر اللي انطلق لبطليوس، وانسحبت قوات ألفونسو وتخلت عن المتوكل، وما حبوا يتهوروا مع سير بن ابي بكر لانه كانوا لسه مندقين منه مظبوط في حصن المدور. اشتغل ابي بكر اتصالاته مع حراس الاسوار جنود المتوكل واهالي المدينة، وكان حاب يدخلها بالسلم حقنا للدماء، والمتوكل كان يعرف انه في اتصالات وخيانات حتحصل حوالينه. اتجنن لانه مو عارف يمسك مين اللي معاه ومين اللي ضده، وما يجي الليل في احد الايام الا وابواب المدينه في الليل تنفتح، يدخلها ابو بكر وجنوده، ينتقلوا المتوكل بن الافطس واثنين من عياله ويقوم باعدامهم بتهمه الخيانه والتواطؤ مع الاعداء. طبعا ولده الوحيد اللي نجا من القصه دي اسمه المنصور، واللي ما كان يعني من ضمن اللي انعدموا لانه استطاع انه يشرد ويلجا لألفونسو بل ويتنصر ويصير احد اتباعه. هذا اللي ابوه يقول لك في النهار كان مطوع وفي الليل كان مقضيها. طبعا القوات لما عدت على بطليوس ما قعدت هناك وريحت وانه ده انتصار، لا، استمروا يزحفوا ناحيه الغرب ويستعيدوا القلاع اللي تسلمت زي لشبونه اللي صارت بيد الكونت رومون صهر ألفونسو، وتم القضاء على حاميته. هذا كان حاصل في غرب الأندلس. طيب الشرق يستمر زحف المرابطين بقيادة محمد بن عائشة، يضم المدن واحدة واحدة زي مرسية، دانية، شاطبة، وأغلب المدن اللي تنضم عموما كانت طوعا يعني ما كانت بقتال، إلى أن وصلوا لحدود إمارة السهلة
والبونت وإمارة بلنسيا، واللي كان حاكمها القادر بن ذنون اللي سلم طليطلة لألفونسو قبل كذا، وهذا كان ألفونسو يحبه ويحميه ومخلي عنده قوات قشتالية تعينه على الأمراء اللي حوالينه. الوضع بشرق الأندلس يحتاج وقفة شوية لأنه الأحوال فيها كانت عجيبة. قبل دي الفترة ظهر شخصية اسمه رودريغو، أو زي ما نسميه العرب القنبيطور، وكان أحد نبلاء قشتالة، قائد عسكري شرس فعل العجائب بعرب الأندلس لدرجة أنه صار يلقب في المصادر الإسبانية بالسيد. هذا القنطيبور أو رودريغو كان أيام صراع ألفونسو مع أخوانه يساند سانشو، يعني اللي ما شاف الجزء الأول لازم يشوفه. لما انتصر ألفونسو صار تابع لألفونسو، اللي هو أنا مع اللي بيفوز في الأخير. ألفونسو ما كان هاضمه، بس مع ذلك خلاه مندوبه فترة طويلة بينه وبين المعتمد. بعدها كثر الكلام عليه انه يشتغل لحسابه الخاص. من ضمن الامور يعني اللي كان يسويها لما كان ياخذ هدايا اللي تجي من عند المعتمد والمفروض انها تروح لألفونسو كان يحجزها لنفسه. فقرر ألفونسو نفي رودريغو من قشتالة، فخرج منها ومعاه مجموعة من المقاتلين، خرج ناحية العرب وصار مرتزقة يعرض خدماته على الجميع، فصار ضيف دائم على حكام إمارة سرقسطة. رودريغو ما كان شخص تابع لأحد، اشتغل على نفسه أكثر، فكان يلف الطوائف الأندلسية ويتفنن في اللعب عليهم، والكل كان يعمل له 1000 حساب ويدفعوا له زي طائفة السهلة والبونت. وكمان حاكم بلنسيا القادر اللي قدر رودريغو انه يخليه يتعامل معاه بدل من ألفونسو، فكبرت امكانياته العسكرية والاقتصادية لدرجة صارت اكبر من اي امير في ذيك المنطقة. شوف كيف ذكاؤه ودهاؤه الشديد. في مرة من المرات يستنجد القادر حاكم بلنسيا بالمستعين بعد ما عرف انه المنذر قرر يهجم عليه، فجاله المستعين معاه 400 مقاتل ومعاه رودريغو وكان معاه 3000 مقاتل. تركها المنذر بعد ما عرف بقدوم جيش المستعين، وكان المستعين مخطط مع رودريغو انه يستولي على بلنسيا ويحكمها ويعطيهم الاموال مقابلها. لكن القنطيبور رودريغو كان مرة محتال، وبلنسيا هذه كانت تدر له اموال جدا كثير توصل ل100,000 دينار في السنة. ايش سوى؟ صار يقول للقادر ما عليك، عندي ما راح اخليه يدخل المدينة بس جيب فلوس، ويقعد يتحالف مع المنذر بالسر انه ما راح يخلي المستعين يهاجمه مقابل انه يعطيه اموال. وبعدها يقول للمستعين انه ما ينفع ناخذ بلنسيا لانه حاكمها محسوب على ألفونسو، واي احد يتعرض له كانه بيتعرض لألفونسو. وبعد ما يعمل الفيلم ده كله يقوم يرسل رسالة لألفونسو يقول له شوف انا سويت فيهم وبدون اي دعم منك قدرت احكم قبضتي عليهم. ألفونسو انبهر من الاشياء اللي كان القنطيبور يسويها وكان يحسده بعد ما صار يحتاجه، خصوصا ان المرابطين كانوا عاملين له صداع، فقال له انه اي مناطق تضمها راح تكون لك ولعيالك من بعدك. في ذيك الفترة اهالي بلنسيا ما قدروا يتحملوا الخنوع حق القادر للقشتاليين، ذبحوا، فقرروا انهم يثوروا عليه، وتزعم هذا الحراك القاضي ابن جحاف اللي بدأ يراسل المرابطين. فرسل لهم محمد بن عائشة مجموعة صغيرة لا تتجاوز 500 مقاتل، لأنه وقتها كانوا المرابطين مشغولين في أكثر من جبهة. وأول ما عرفوا جنود رودريغو اللي كانوا موجودين في بلنسيا إنه في قوات مرابطية جاية عليهم حطوا رجولهم، وتم القبض على القادر وعملوا له محاكمة شرعية، ويعطوا السيف لواحد من عائلة بني الحديدي ويقوم بإعدامه قصاصا، ويأخذ بثار الوزير أبو بكر الحديدي اللي قام القادر قبل كده بإعدامه في طليطلة، وقاموا بتعيين ابن جحاف حاكم عليها يدير شؤونها. لو رجعنا للحلقة الأولى حتعرف أنه كان في تار بايت ودحين اتاخد. الجنرال رودريغو لما عرف انه بلنسيا فلتت من يده، لانه هذه كانت مدينة تدر له يعني سبوبة حلوة 100,000 دينار في السنة، حلوة، فاشتغل يتحايل على مين؟ على الثائر القاضي الكمل ابن جحاف اللي اصلا احلوت معاه السلطة. صار يقول له انتبه من المرابطين، بس هم ساعدوني، برضو لازم تنتبه منهم. تصدق هم ايش سووا لك؟ هم بس جو ساعدوك. طب والله انت الحكم لايق عليك، اهو طالع كذا لف كذا، اهو شكلك والله ملك. فحلوت من جد في عينه، وصار اقنعه انه تعال نعمل مع بعض اتفاقية ادت الى انه ابن جحاف صار يدفع له الجزيه. يا ابني انت فايز، ايش قصتكم انتوا؟ فقبل انه يعمل اتفاقيه ضد المرابطين، شرط انه يمشي ال 500 مرابط اللي كانوا عنده وخلاص، ويكون هو قاعد مع نفسه. فوافق ابن جحاف، وكان خطأ ساذج، وطلب من الجنود المرابطين بكل
بكل ادب انهم يخرجوا، لكن رودريجو ما عجبته الاتفاقيه مع الوقت، اللي هو احنا طلبنا اتفقنا بس انا صحيت اليوم حسيت انه الاتفاقيه دي سببت لي حموضه، فطلب منه انه يسلموا موارد المدينه، يعني انت تبى تشلها، ويرهن ولده عنده، لكن ابن جحاف قال له لا انت كده زودتها، وندم انه فرط بالجنود المرابطين، تستاهل اللي كانوا عنده من اول. وعلى طول رودريجو يقرر الحصار ويخضعها لمده، يعني الحصار ده كان حصار رهيب وشنيع، استمر لمدة 20 شهر، صمود عجيب، حتى ما عاد صار عندهم شيء ياكلوه، لدرجة انه وصلت فيهم الحال انهم صاروا ياكلوا البساس والجيف من البشر، الجثث، واي احد يتقبض عليه عشان يشرد لبرا المدينة يدور اكل برا يفقع عينيه ويحرق جثته ويعلقها. تعرف ليه؟ مو عشان شرد يبي ياكل، لا، عشان هو ما يبغى الاكل اللي جوا يكفيهم اصلا، فده قاعد اللي طالع برا بخسارة، لازم يخشوا جوا ويتحاربوا على الاكل الميت. قرروا بعدها اهالي فالنسيا الاستسلام، فدخلها رودريجو وكانت اعصابه جدا فايره من اهلها لانهم صمدوا مده طويله جدا، فاخذ يعذبهم وينكل فيهم وينقض العهود اللي عقدها معاهم. فكان من ضمن اللي سواه انه جاب ابن جحاف وزوجته وعياله وقرر انه يحرق زوجته والعيال قدامه. هنا المسلمين قالوا لا مو كده، حتى قادة الجيش اللي معاه اللي كانوا بيقاتلوا العرب ويكرهوهم قالوا لا ترنكيلو مو كده بشويش. فقام قال لهم والله صح انا حترنكيلو وحهدي مع نفسي، وبيني وبينك دي مش اخلاقي، اسمعوا انا ما ححرق زوجته والعيال. بس جاب ابن جحاف وعمل له حفرة ودفن نصه وخلى النص الثاني مكشوف فوق وامر باحراقه. دموية. ورودريجو الرجال مرة على الجبروت اللي فيه كان يخاف انه يتصادم مع المرابطين او يتعاونوا اهالي فالنسيا معاهم، فطلب منهم انهم يخرجوا كل اسلحتهم من البيت، واي احد يكشفوا انه معاه سلاح او اي آلة حادة سيتم اعدامه. تعرفوا من كثر خوف الناس ايش سووا؟ فكوا المسامير اللي في الباب بيبان بيوتهم بس عشان لا يعتقدوا انه دي آلة حادة وسلموها له. الأحداث هذه عملت صداع كبير ليوسف بن تاشفين، لكن كان متبع استراتيجية الهجوم في أكثر من منطقة عشان يرهق القوات القشتالية وما يخليها تتجمع وترتكز في مكان واحد، وفي نفس الوقت ينتظر اللحظة الحاسمة لضم فالنسيا. فوقعت عدة معارك، كانت من أهمها معركة كنشرة شرق مدريد اللي توفى فيها ابن رودريجو، معركة قنقة واللي انقتل فيها البرهانس كبير القادة القشتاليين العسكريين. بعدها شاف يوسف بن تاشفين انه هذه اللحظة المناسبة، فارسل حملة كبيرة بقيادة ابو محمد مزدلي، وهذا كان ابن عم يوسف بن تاشفين من كبار القادة المرابطين، وكانت مهمتها هذه الحملة انها تخضع فالنسيا. فحاصرها لمدة 8 شهور وضيق عليهم، حتى زوجة رودريجو القنبيطور طلبت النجدة من ألفونسو واللي كان متردد في البداية، إلى أن اقتنع وتحرك بجيش كبير لفالنسيا، هدفه الرئيسي نجدتهم. بس أول ما اقتربت قواته بمسافة بسيطة فضل مزدل الانسحاب لناحية قلبيرة، وألفونسو فضل الجلوس في فالنسيا وقعد فيها لمدة شهر، ومستشارينها يحاولوا يقنعوا ألفونسو انه يبقى ويتمسك في المدينة ويقاتل المرابطين، لكن ما اقتنع، ومع الإلحاح قال خلينا نسوي تيست بسيط كذا، فخرج ناحية مزدلي فطلع له وحصلت بينهم مواجهات. هنا يتأكد ألفونسو انه كلامه صح وفهم ايش قوة المرابطين، فرجع للمدينة وفض الصليبيين منها وغادروها. بعدها دخلوها المرابطين واخيرا اهلها يعني خلاص تنعموا بعد عذاب استمر لمدة 8 سنين. بعد ضم فالنسيا قدروا انهم يتوجهوا لشمال الاندلس، واستطاعوا هناك انهم يخضعوا المدن بكل سهولة، وخاضوا عدة معارك مع اقليم كاتالونيا يرعبوهم، ويضموا بعدها بكل سهولة امارة البونت واللي كان يحكمها اسرة آل قاسم، واتجه بعدها لامارة السهلة او زي ما ينادوا لها شنتميرة الشرق، وهذه الامارة كان يحكمها اسرة بني الرزين، وكان حاكمها عبد الملك بن الرزين، يدعم المرابطين ايام محاولتهم ضم فالنسيا، وكان معترف بطاعته لهم. بعد ما توفى الرجال الطيب هذا تولى الحكم من بعده ابنه اسمه يحيى وينادى بحسام الدولة. هذا كان مخفة فنطل دغف غريب الاطوار، حتى انه في مره جاب هدايا لألفونسو ثمينه وغاليه خلت ألفونسو ينبهر بيها، لانه كان من عادته ما ينبهر بالهدايا اللي دائما تجي له من ملوك الطوائف. فقرر ألفونسو انه يهدي الرجال بزياده ده هديه تليق بمقامه، فقرر انه يهديه قرد. انبسط مره الامير يحيى بهذه الهديه لدرجه انه صار يمسك القرد ويحطه فوق كتفه ويتفشخر قدام الحاضرين انه دي هديه ألفونسو. ترى قرد
اللبيب بالإشارة بس أنت غريب أطوار يفهم. طبعا جو المرابطين قشعوه هو على القرد حقه وعملوا له زفة. بعد إخضاع طائفة بني الرزين ما يتبقى للمرابطين إلا طائفة بني هود حكام إمارة سرقسطة أو زي ما يسموهم بالثغر الأعلى. هذه كانت أكبر إمارة في شمال الأندلس. صحيح المستعين كان عنده سوابق كبيرة زي أنه كان أحد أسباب سيطرة رودريغو في المنطقة في ذلك الوقت، إلا أنه المستعين ظل صامت طوال الوقت من عدة محاولات من ألفونسو أنه يخضعها، ولما شاف أنه وقع بين نارين قرر أنه يعتبر بغيره ويضم نفسه تحت لواء المرابطين، فأرسل ولده عماد الدولة عبد الملك إلى يوسف بن تاشفين اللي كان وقتها في مراكش ويطلب منه فتح صفحة جديدة، وانه وضعه جدا صعب بحكم يعني جواره من الامارات الصليبية، وانه راح يكون سد منيع في مواجهة اعدائه. قبل ابن تاشفين بعرضه وسمح له انه يحكمها بشكل مستقل، واشترط عليه انه ما يتعاون مع النصارى ابدا، وارسل له قوات مرابطية تعينه في صد هجمات الفونسو المتكررة للامارة حقته. حتى انه كان من ضمن وصاياه الثلاث الولد علي بن يوسف اللي خلفوا من بعده انه يظل وفي بأسرة بني هود ويحميهم. يوسف بن تاشفين بس عشان نحطها في المنطق جاب آدمي وقال له شفت المدينة اللي انت كنت تحكمها اول واهلك يحكموها وفي تذبذب عندكم، يا عم ارجع احكمها حكم مستقل، انا ماني واصي عليك، بل حاعطيك جنود من عندي، بس لا تتدخل مع النصارى في اي تحالفات. ده ايش الكرم هذا يا عمي؟ حتى انه كان من ضمن وصايات ثلاث الولد وعلي بن يوسف اللي خلفوا من بعده انه يظل وفي بأسرة بني هود ويحميهم. ما فين المفارقة؟ انه بعد ما مات يوسف بن تاشفين جاء ولده وهذا قام نقض العهد وتعامل مع النصارى، قام ولد يوسف بن تاشفين قال يلا هات، والله ابويا ذا ما كان معطيك، جيبوا سرقسطة يلا عاد انت هو من هنا، زي كذا سووه بالضبط. سيرة يوسف بن تاشفين سيرة احس انا خسيت في الثلاث الحلقات دي من كثر ما تشوف الطحن اللي فيها. وبكذا أخيرا يقوم يوسف بن تاشفين أمير المسلمين وزعيم المرابطين بتوحيد ملوك الطوائف تحت إمرته، وحد المغرب واليوم ملوك الطوائف كلها. وفي عام 500 للهجرة يتوفى أمير المسلمين الناصر لدين الله يوسف بن تاشفين متجاوز 100 عام. 100 عام تعب فيها النصارى وتعب فيها أي أحد. 100 عام قضى نصفها فقط في ميادين القتال. توسعت الدولة المرابطية في عهده، وصلت حدودها بالشرق والجنوب لتونس وأطرافها للسودان وغانا والأندلس شمالا. مع العلم قبل لا يموت عبر الأندلس للمرة الرابعة بس عشان يتفقد أحوال البلاد والعباد. هذه كانت نهاية حلقتنا، أتمنى تكون عجبتكم. وقبل ما نقفل الحلقة خلينا نروح لمسابقة رعينا بيتزا هت جدة للناس اللي حتلقي قصيدة المعتمد المكتوبة على قبره، والسؤال اللي ذكرناه في حلقة يوسف بن تاشفين الجزء الثاني. والفائز هو ألف مبروك بلاي ستيشن 5. قبر الغريب سقاك الرائح الغادي، حقا ظفرت بأشلاء ابن عبادي، بالحلم بالعلم بالنعمى إذا اتصلت، بالخصب إن أجدبوا، بالري للصادي، بالطاعن الضارب الرامي إذا اقتتلوا. قبل ما نقفل الحلقة باسم فريقنا في زمكان نحب نشكركم، نشكر دعمكم، نشكر كلامكم الحلو. ممكن من كثر الردود والتعليقات اللي بتيجي منكم ما بيكون عندنا وقت نرد عليكم، فياريت انكم تسامحونا في هذه المسألة. وبنعتذر على التأخير اللي بيصير لأنه فعليا الحلقة بتاخذ مننا وقت سواء على صعيد التحضير أو صعيد المونتاج والجرافيكس والترجمة. أسهل مرحلة يا جماعة التصوير، ما دون ذلك شوية كان مرهق لنا. وبالنسبة للناس اللي ما استلمت الهدايا حقتها اللي هي كم هدية باقي لنا بس بسيطة، إن شاء الله راح توصلكم في الطريق، بس كان في شح في البلاي ستيشن وعندنا مشكلة بس إنه إحنا نطلعها، إحنا وراها دحين، إحنا وراها نجيلهم. وموعدنا الجاي إن شاء الله بناء على طلب الجمهور اللي ما نقدر نفضوا أي حاجة، لقانا حيكون في رمضان. إلى أن نلتقي المرة الجاية لا تنسوا تشتركوا في القناة، تفعلوا زر التنبيهات، والمشترك جديد قدامكم 50 حلقة على مدار المواسم الثلاثة تقدروا تشوفوها. نشوفكم إن شاء الله في رمضان. قبر الغريب سقاك الرائح الغادي، حقا ظفرت بأشلاء ابن عبادي، بالحلم بالعلم بالنعمى إذ
اتصلت بالخصب إن أجدبوا بالري للصادي. بالطاعن الضارب الرامي إذا اقتتلوا، بالموت أحمر بالضرغامة العادي، بالدهر في نقم، بالبحر في نعم، بالبدر في ظلم، بالصدر في النادي.